هاد الحاجة الا بديتيها غتبدل لك الطريقة كيفاش كتحس براسك. انا بديت هرمون التستوستيرون ماشي غير باش نديفلوبا بال muscle، ولكن حتى الحاجات النفسية والعقلانيه اللي كيعمل لك هرمون التستوستيرون، حيت هرمون التستوستيرون ماشي غير كيزيد لك في ال muscle صافي، كيحسن لك الطريقة اللي كتحس بها انت كراجل، التركيز كيتزاد، الضبابيه الذهنية ما كتبقاش، ال motivation حتى هي كتزاد، ديك الصلابة الذهنية حتى هي كتزاد لك في الجسم ديالك. هادشي هذا اللي كتحتاجو انت بزاف كراجل، كيما كتكون كيما انت كراجل كتحتاج هادشي هذا بزاف، حيت انت الجسم ديالك دخل في ال hypogonadisme اللي شنو هي هاد ال hypogonadisme؟ هي الجسم ديالك الخصيه ديالك ما بقاتش كتنتج هرمون تستوستيرون بالشكل الطبيعي بسبب التدخلات الهرمونيه الخارجية ديال ال endocrine disruptors. هادشي علاش الجسم ديالك انت تخربق وما بقاش يقدر ينتج هرمون تستوستيرون كما خصو يتنتج بالطريقة الطبيعيه. هادشي علاش انت خصك 200 ملغ ديال التستوستيرون enanthate كل سيمانه ولا cypionate.